أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذبوا من زبر المدمى وما الزبنون أن فازبر كفك أنفق تبش ميمتم أنفقتم ميم زينون من نون زبنا فازب فا نفا قازبر كا نفق تتوزيت نفقات الزبربا أو نزبنا زازبرازر نظر تبش ميمتم نظرتم ميم زينون من نزبزال نز رتو زيرين نظرين فازبرفا الزينون إن فإن نزبلام نل فإن لم كرز بالله فإن الله هازبرها فإن الله يزبرين يا لم زبلا يعلى من بشمو يعلم حول تبشو يعلمه وازبما من زبر لما وما لم زيدون لذ زون كرز بالزا للظا لم دلي للظالم ميم دير يامي للظالمي نون زبنا للظالمين ميم دينون من ألف زبنون أن سوا زبر لفسا أنصار راتو زير أنصار